بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم। ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान को शिर्क के जुल्म से मुलव्वस नहीं किया, उनके लिए अमन व बेखौफी है और वही हिदायत पाने वाले हैं। और ये हमारी दलील थी जो हमने इब्राहिम को उनकी कौम के मुकाबले में अता की थी। हम जिसके चाहते हैं दर्जे बुलंद कर देते हैं। बेशक तुम्हारा परवरदिगार दाना है, खबरदार है। या मन यरा, या मन यरा, या मन यरा मथल बऊद जनाहहा, जनाहहा في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناق عروقها في نحرها، في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. يا من يرى، يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل المهيب الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها، في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. ويرى خرير الدم في أوداجها متنقلا من مفصل في مفصل. أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ويرى وصول غذا الجنين ببطنها، ببطنها في ظلمة الأحشاب غيب. بجانب حور الجنان سعيد فلا تحسبن الشهيد بميت، فما الحر منا كمثل العبيد. أخي صانع المجد ها قد ربحت، أهنيك يا فخرنا من جديد. وعهدا سنمضي كما قد مضيت، وعن نهج
وقاوم ضيم العدا كالأسود. لقد شهد العالم اليوم أنا بات كمات نفل الحديد، ونسمو إلى فرقد شاهق، ونمضي سراعا لمجد تلين، ونصنع من ليبيا صرح فخر بنهر الدماء لدينا المزيد. فيا